عسكرية. الارض المحروقه حرقوها وباعوها، تكتيك تاع دولة ديغول. مدنية ماشي عسكرية. خطط تاع ديغول ديغول. الخضر. Confinement اليوم، الله غالب يا جماعه، confinement اللي خلانا نكونوا عدد صغير، parce que ال confinement بدا نهار الخميس في انجلترا. Voilà، رانا عدد صغير déjà هكذا، ولا غير c'est risqué. بيناتنا. Voilà، ان شاء الله تكون عوده للحراك، عوده دولة مدنية ماشي عن قريب ان عسكرية. شاء الله. وربي يرحم عمي دولة الخضر اللي مدنية كان ماشي قدوة. عسكرية، ويكفينا فخرا ولازم يكون أنا قدوة الحراك للشباب يكفينا فخراً الجزائري إن شاء أن الله راه تعالى. كان معنا وكل الأخضر حر في بورقعة الجزائر. وجميل أبو حارب. وربي يكفينا يتقبل فخراً. خونا Point barre. Point barre. سجين التسعينات عبد اللي، الله يرحمه، ربي يتقبله ان شاء الله تعالى ويصبر الوالدة تاعو ان شاء الله تعالى، ومواصلين باذن الله سبحانه وتعالى. هذا هو الطريق. فاهم، هذا الطريق، هذا هو كما بدا عمي الخضر. غادي يرحم ربي ما محبوس كي بارك الله ما يناقيف محبوس التسعينات، les années 90، ذا الجزائري مكون وذك مثون وندير مختايات يظل يزنزن تامور تسكسر غاين ندي قران. البارح حرقوها، اليوم باعوها، والبارح اليوم باعوها واليوم حرقوها وهي رايحه نسيت سويت والوثات تسوم الوصايا ندا بورقعه فلاس يا ربي يسمح ديازن ربي صبري مولانيس هم جهد هم قران هادي قار سلمية سلميه، يعني افختو تسوى الترى، افختو تسوى الترى ثمور ثنون. وما رانا ساكتين. ونتسوسو مور نحبس. يحيى الحراك، تحية ثمورتنا، تحية الجزائر. الله يرحم بورقعة والله يرحم جميع الشهداء والله يرحم الناس اللي ماتوا في النار هذيك اللي شعلوها. راهم يستعملوا التكتيك تاع ديغول، الارض المحروقه، دوكا واش راهم يستعملوا. ربي يسلمك إن شاء الله. دولة مدنية ماشي عسكرية. الله يرحم الحاج أحمد بورقعة والشعب الجزائري. ما ديروش الثورة، ما تفهموش قصة مصر. الجزائر ماهيش مصر، إلا سكتوا راح الجزائر تولي مصر، وهذه déjà راهي رايحة، رانا نشوفوا في مصر الجزائر. نوضوا لحراكم، نوضوا للجزائر، نوضوا للدولة المدنية ماشي عسكرية. نحيو الخوف، ما تخافوش، إلا كنتوا شعب متوحد ما تخافوش. وأرجوكم أرجوكم بلا تخوين، هذه لعبة العصابات اللي تخون في بعضها. خاوتكم خاوة خاوة، معليش شكيت فيه اخرجوا كامل ومن بعد كما كنا نقولوا وما زلنا نقولوا الحراك يغربل. اللي شفت الانسان ماهوش صديق معاك هذاك تفهم. بصح هدفنا واحد، c'est دولة مدنية ماشي عسكرية. الجزائر.